مرحبا في Honor of Kings. سيصل أتباع العدو خلال 10 ثوان لهذه المباراة. سأرحب بجميع الأشخاص غير المحبوبين في العالم. شد. إن أخف الأشياء أحفظها عبر المحيطات. شد. هيا. شد. سأتحرر بين أحضان الطبيعة. مشطت شعري وجففته كذلك. تراجع. اتبع السحب. تروي الأساطير قصة طائر السماء الذي يهبط مرة في العمر في مهب الريح. هجوم مباشرة إلى عمق السماء. تراجع. فهمت. إن أخف الأشياء أحدها. عبر المحيط. لا أحد الأعداء. تعرض حليف للقتل. استمع الثلج. لا أثر للعدو. احذروا الهجمات المباغتة. شن؟ جيم. لقد ظهر العملاق الطاغية. كيف يمكن الاستقرار على الأرض بعد التخطيط عاليا في أحضان السحاب؟ المجانيق إلى الهجوم. شن؟ فهمت. أعلم الرياح. مشطت شعري وجففته كذلك. تعرض حليف للقتل. فهمت. شن؟ تراجع. في مهب الريح.
جيل. جيل. تروي الأساطير قصة طائر السماء الذي يهبط مرة في العمر. هل تنقضي كالعاصفة؟ لقد قتلت عدوا. كان ذلك سلسا. عبر المحيطات عقل صافي وحاد. تحيا بعض الأرواح في عيون الأعداء. احترقت سفن العدو وتحولت إلى هيا. احتشدوا عند العلامة. دل لن أترك ورقة دون أن أفحصها في مهب الريح. شن؟ هيا. أعلم عن الرياح. تألق كالشمس. فهمت. يا يا تراجع. شو تراجع؟ كيف يمكن الاستقرار على الأرض بعد التحقيق عاليا في أحضان السحاب؟ تراجع. اتبع السحب. فهمت. حلق عاليا. هيا. هل تنقذك العاصفة؟ دمر فريقك أحد الأبطال. لقد قتلت عدوا. هيا. أحسنت. تروي الأساطير قصة طائر السماء الذي يهبط مرة في العمر. هجوم. هيا. احتشدوا. عبر المحيطات عقل صاف وحاد. فريقك أحد الأبرار. هجوم على العلامة. تيا. تيا. موجة عالية. أعلم عن الرياح. ها. ها. طيب كل من في العالم. فهمت. مجزرة. بعض الأرواح أحقر من أن توجد في هذا العالم. هيا. تعرض حليف للقتل. نحن متقدمون في جمع الذهب. تعرض حليف للقتل. قتل ثنائي للعدو. في مهب الريح. هيا. مشطت شعري وجففته كذلك. تعرض حليف للقتل. لا يمكننا هزيمتهم في قتال الفريق. لنأخذ الذهب. هل يمكنك سماع أغنية؟ تم تعزيز العملاق والطاغية.
القاضية، فلتتحرك المدافع. تعرض أحد أبراجك للتدمير. احتشدوا. المستنقعات الضبابية ليست مقسمة إلى شرق وغرب، بل تقسمها القواعد والمظالم. عبر المحيطات عقل صوت وحاد. قتل أحد الأعداء. عبر الرياح العاصفة سلسلة قتل للعدو انتهى. طيب مع الرياح طلقت إلى الغيوم. هجوم. هي قتل ثنائي جميل. استدعي الثلج. احتشدوا. دمر فريقك أحد الأبراج. فهمت. احتشدوا. تروي الأساطير قصة طائر السماء الذي يهبط مرة أخرى. دمر فريقك أحد الأبراج. هي هي تراجع. تراجع. يا هيا لنقوم بالرقص معا. لقد قتل. تراجع. تعرض حليف للقتل. تعرض حليف للقتل. تعرض أحد أبراجك للتدمير. تعرض أحد أبراجك للتدمير. أغلق عينيك وسترى العالم يتكشف أمامك. تعرض أحد أبراجك للتدمير. برجنا قريب من القاعدة يتعرض للهجوم. برجنا قريب من القاعدة يتعرض للهجوم. تعرض حليف للقتل. فقط اخرس وتذكر. قتل ثنائي رائع. في مهب الريح. هي برجنا قريب من القاعدة يتعرض للهجوم. هيا عقل صاف وحاد. هيا هيا هجوم. هيا تراجع. هيا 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 تراجع. هيا لنقوم بالرقصنا. كان ذلك سلسا. حلق عاليا. هجوم. مشطت شعري وجففته كذلك. هجوم. فهمت. تيا هيا هيا عبر المحيطات. هيا هيا هجوم. في مهب الريح. هجوم. هيا هيا
هي هي إن أخذت الأشياء أحدها. انتهى. أروع الرياح. تراجع. تألقت الشمس. هي لقد قتلت عدوا. هجوم. مشطت شعري وجففته كذلك. احتشدوا. هجوم. هي هجوم. في مهب الريح. لقد قتل. مزرع. دمر فريقك أحد الأبراج. احتشدوا. احتشدوا. هجوم. تعرض حليف للقتل. احتشدوا. احتشدوا. كيف لي أن أعرف نفسي؟ تراجع. أن أعرف من أين أتيت. فهمت. هيو. هيو. تراجع. اتبع السحب. حلق عاليا. سلسلة قتل للعدو. تراجع. برجنا قريب من القاعدة يتعرض للهجوم. فهمت. عندما تغني الغابة يبزغ ضوء الفجر. اسمعوا، هنالك غزالة تغني. هي هيا لنقوم بالرقص معا. لقد قتلت عدوا. كان ذلك سلسا. تراجع. إن أخف الأشياء أحدها. انتهى. هي هي هي. هجوم على العلامة. هي شل. هي ها. أروع الرياح. هي لن أترك ورقة دون أن أفحصها. هجوم. احتشدوا. هي شا. هي ها. إن أخف الأشياء أحدها. هي قتل أحد الأعداء. هيو. قتل أحد الأعداء. احترقت سفن العدو. هيو. قبل احتشاد الجميع هنا. عبر المحيطات. جيم. مشطت شعري وجففته كذلك. تراجع. ها. فهمت. تراجع. إن أخف الأشياء أحدها. فهمت. سأرحب بجميع الأشخاص غير المحبوبين في العالم. تعرض حليف للقتل. هي فهمت. هي هجوم. ها. احتشدوا. كيف
يمكن الاستقرار على الأرض بعد التقييم عاليا في أطلال الصحراء. أعلم عن الرياح. تألقت الشمس. مجزرة للعدو. يا تراجع. هيا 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 ها تراجع. عدو لا عندما تغني الغابة هجوم على العلامة. اسمعوا هنالك غزالة تغني. هجوم على العلامة. تروي الأساطير قصة طائر السماء الذي يهبط مرة في العمق. تعرض حليف للقتل. تراجع. في مهب الريح. هيا شن هجم الحليف من القاعدة. يتعرض للهجوم عبر المحيطات. هيا برجنا قريب من القاعدة. يتعرض للهجوم. عندما تغني الغابة يبزغ ضوء الفجر. اسمعوا هنالك غزالة تغني. هيا احتشدوا. تعرض حليف برجنا قريب من القاعدة. يتعرض للهجوم. تتعرض بلورتنا للهجوم. أعلو عن الرياح. تعرض حليف للقتل. تعرض حليف للقتل. تعرض بلورتنا للهجوم. هيا لنقوم بالرقص معاً.